السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم إخواني الكرام؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسلام. طبعا ممكن إنه تستغربوا من العنوان وتحكوا أبو عبد الرحمن شكله غير المهنة وانتقل لمهنة ثانية أو شيء. لا إخواني، أنا بس حابب إنه بهذا الفيديو أحكي لكم إنه الإنسان يعني لما تواجهه أي مشكلة في المهنة أو بشكل عام إنه لازم يحاول إنه يحلها، ودائما وما يركن على غيره، ويحاول إنه يصلحها مثلا أو يعملها بإيده أفضل وأحسن، لأنه ما حدا راح يعمل أو يصلح الأمر أفضل منك أنت شخصيا. لذلك لازم تكون هاي مهارات، أنا بعتبرها ولو أنه مرات في شغلات بسيطة جدا، لكن هاي بعتبرها من المهارات حتى لو كانت بالمهارات الحياتية. بتعطيك برضو أيضا دافع ومهارة في عملك، أنه أنت لازم تنجز هذا العمل. طبعا أنا بدي أروح على البيت، يعني أنا اللي هو حكى معي ابني بحكي لي في مكان ما تجلس يا أبي اللمبة الليد اللي موجودة هناك خربت، تعطلت، فأنا بجلس هناك طول الليل. فحبيت إنه أنا قلت له هات هلا، إنه ما في محلات الآن مسكرة، هي سعرها رخيص عندنا في البلد مش غالية، لكن المحلات الآن مغلقة. فقلت أنا أعطيني إياها أجرب أصلحها، لأن أنا كنت أسمع إنه بيصلحوها لمبات الليد، بس عمري بصراحة ما فتحت واحدة ولا صلحتها، فقلت خليني أجربها. فقلت واجه في نفسي ما دام انه بتتصلح فاكيد ابو عبد الرحمن راح يقدر يصلحها. الان انا اللي فهمته يعني عن الموضوع، او اللي بعلم عن الموضوع، مش شغله مش اشي كثير، لكن بعرف انا انه في لدات، وهاي اللدات تكون موصولة على التوالي مع بعض. يعني اذا خرب واحد من اللدات هاي بعطل اللمبة بالكامل، فانت تبحث عن هذا اللد المتعطل وبتعمل عليه وصلة بيشتغل اللد. طبعا وهذا اللي انا عملته، ودورت على الليد الخربان او المتعطل ووجدته وطبعا وبينت اطرافه على اساس اني الحم عليه وصله. لكن الهدف من الفيديو انه اجى في بالي امر. الان مثلا في 10 لدات، وليكن مثلا 10 لدات موجودات فيه، موصول لهم فولت او متوصل لهم فولت معين، مثلا خلينا نحكي 5 فولت مثلا دي سي. الآن لما نشيل احنا لد منهم أو نعمل عليه وصلة، الآن اكتملت الدائرة وضوى الضوء، يعني ما عنده مشكلة. لكن الآن اللي أجى في بالي أنا إنه ممكن يكون الجهد راح يزيد على باقي اللمبات، لأنه هاي في واحدة من اللدات راحن أو أنا فصلتها. فأجى في بالي إنه أعمل يعني أحط مقاومة أو أحط شغلة بسيطة مكان هذا الليد، على أساس إنه يخفف الجهد الموجود وما يزيد على باقي الليدات، على أساس ما يخربن بأسرع وقت. فأنا اللي أجى في بالي يعني على جو إنه إحنا في مهنة لف محركات وأسلاك نحاس وكذا، فأنا قررت وعملت ملف صغير زي ما انتم شايفينه هون، محل الليد، ولحمت اطرافه على اطراف السالب والموجب تبعات الليد. طبعا انا حطيت عدد من عندي، يعني لفيته على راس مفك، يعني زي هيك جبت مفك وجبت سلك 2 دزيم ولفيت مش عارف 50 لفة ولا 100 لفة، وعملته ولحمت راسه على مكان اطراف الليد وسكرته. يعني هاي طريقتنا احنا في لف المحركات، فبدي اجربها. طبعا جربتها انا، اشتغلت الحمد لله، بس بدي اجربها قدامكم. وطبعا الاضاءة كانت ممتازة. طبعا انا حطيتها مكان لمبة السرية على اساس اني اشوف. الان مش حاط الكابس القاطع الرئيسي، الان هاي هي. طيب الآن يعني أنا بتوقع إنه أنا لو ما عملت ملف بتشتغل هي، لكن راح يكون عمرها قصير أو تشتغل فترة قصيرة بسيطة وتتلف. الآن أنا عملت لها ملف على أساس إنه يعمل مقاومة، يخفف من الجهد الواقع على باقي الليدات.
ما بعرف قديش تشتغل قديش تعيش، مش عارف أنا. لكن أنا بدي أسأل اللي عنده خبرة إنه هل أنا هيك عملي هذا صحيح أو لا. أنا مش متأكد، لكن اللمبة شغالة يعني، إن شاء الله بتخرب الليل أو بكرة ما عندي مشكلة، بشتري واحدة بدالها سعرها رخيص عنا. لكن أنا بحكي عن التجربة هاي أنا اللي جربتها. هل اللي عنده خبرة، هل إنه هاي اللمبة ممكن إنها تعيش فترة طويلة مثلا؟ يعني يكون هذا الملف اللي أنا حطيته مساوي مثلا للليد اللي كان موجود أو لا؟ فمش عارف. فاللي عنده خبرة يا ريت يشاركنا ويعلق معنا ويحكي لي إذا عنده خبرة في الموضوع، إنه أنا عملت صحيح أو لا. وهاي هي القصد، إنه زي ما حكيت لكم إنه إحنا نحاول إنه يعني نكتسب مهارات ونشتغل. ما في شغلة بتمرق عليك أو بتيجي عندك أنت ما بتعرف لها، لازم تكون بتعرف تصلح وتتفنن في أي شيء آخر. وهاي هي إن شاء الله تستفيدوا من المعلومات. ولا تنسوا زي ما وصيكم دائما ووصي نفسي صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.